اهلا ومرحبا بكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا فيديو اليوم ان شاء الله غادي تشوفوا معايا ألذ تارت مالحه كتجي زوينه بزاف ولذيذه وكذلك 100% ناجحه من التجربه الاولى. يعني حتى لو انكم غادي توجدوها اول مره كونوا متاكدين انها غادي تنجح معاكم. يمكن من شكلها يبان لكم انها صعيبه، ولكن راه العكس. فعلا هي وصفه سهله بزاف وتحضيرها جد ممتع. انا متاكده غادي تعجبكم، وخصوصا ان مكوناتها كتعجبنا كاملين واللي غادي تشوفوها معايا من دابا شويه. وحتى شكل هذا الطارت صراحه رائع وكيوت، لا من ناحيه العجينه ديالها واللي كتجي هشيشه بزاف، ولا من ناحيه الحشوه اللي متماسكه والوانها كتفتح الشهيه. فما غاديش نطول عليكم ونخليكم تكتشفوا هذا الشيء في الفيديو، ويلا نبداو طريقه التحضير. بالنسبه لتحضير العجينه ديال هاد لاطارت غادي نحتاج ل 200 غرام ديال الدقيق ابيض. انا هنا استعملت دقيق متعدد الاستعمالات. غادي نزيد واحد المعلقه صغيره ديال الملح اولا على حسب الذوق. كذلك عندي هنا 140 غرام ديال الزبده، واللي خاصها تكون بدرجه حراره المطبخ، فحاولوا تخرجوها من الثلاجه قبل ما تبداو تخدموا بها، يعني باش يسهل عليكم تخدموها مع الدقيق وما تغلبكمش. هاد العمليه ممكن تديروها في الميكسر اولا روبو كولينير اولا محضر الطعام الا بغيتو تربحوا الوقت، لانه باليد كتاخذ وقت شويه اطول، ولكن كنتحصلوا على نفس النتيجه في الاخير. المهم كنبقى نخدم الزبده مع الدقيق والملح غير باطراف الاصابع، يعني حتى كيتلبس الدقيق كله بالزبده وكيولي فحال حبيبات الرمل، يعني دقيق مرمل. على هذا الشكل، يعني بهذه الطريقه كيف ما كتشوفوا فالدقيق كله هو تلبس بالزبده. يعني في الاخر خاصكم تحصلوا على هذه النتيجه هذه مباشره بعد ما يولي لي الدقيق كله هو متلبس بالزبده. فغادي نزيد عليه شويه ديال الماء. عندي هنا 5 ديال المعالق كبار ديال الماء بارد صافي. وغادي نرجع نخلط المكونات كلها مع بعض، يعني بنفس الطريقه دائما غير باطراف الاصابع، يعني ما غاديش ندلك العجينه صافي. وبهكا كتوجد معانا العجينه ديال الطورطه. هنا بالنسبه لكميه مقادير العجينه او مقادير الكيش اللي غادي نشوفو كافيين باش نديرو الطورطه في مول اللي القياس ديالو 20 سنتيم. نتوما الا كنتو بغيتي ديروا طورطه كبر غادي غير تضاعفوا كميه المكونات على حسب قياس ديال المول اللي عندكم. انا هنا جمعت العجينه على شكل كره، حطيتها في الفيلم بلاستيك اولا سلوفان. غادي نغطيها مزيان وغادي نخليها في الثلاجه تبرد لمده نص ساعه. بالنسبه للكيش اولا الحشوه باش غادي نعمر لاطارت، هنا درت شويه ديال الزبده وزدت عليها شويه ديال الزيت في المقله. غادي نزيد البصله، عندي هنا 2 حبات ديال البصله مقطعين رقيق، درتها هي الاولى. غادي نخليها حتى تدبل وتنزل شويه. غادي نزيد عليها معلقه صغيره ديال الثومه محكوكه، وغادي نخليهم مع بعض يتشحروا لمده ديال 3 حتى ل 4 ديال الدقائق. بالنسبه للتوابل فما غادي نزيد عليهم والو، لانه غادي نديرهم في الصوص اللي غادي نشوفه من بعد. بالنسبه للحشوه ديال الكيش تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الخضره نتوما كتفضلوا. انا بغيت نزيد عليهم شويه ديال لي زيبينار اولا سبانخ، غسلتهم ونشفتهم مزيان من الماء. غادي نزيدهم على البصله والثومه وغادي نحركهم مع بعضياتهم ونخليهم يتشحروا، يعني غير حتى ينقص حجم ديال السبانخ وينزلوا صافي. بهكا غادي يكونوا وجدوا. غادي نطفي عليهم ونخليهم على جنب. هنا العجينه بعد ما دازت نص ساعه وخليتها بردات، غادي نبسطها فوق سطح العمل بعد ما رشيت عليه شويه ديال الدقيق، غير باش نضمن ان العجينه ما تلصق لياش ملي نكون تنسرحها. هي ما غاديش تلصق لانه خليتها الوقت الكافي باش تبرد، ولكن الا كان الجو سخون فالزبده تقدر تبدا تسخن شي شويه وتطلق. هنا من الاحسن تبسطوها اولا تطلقوها فوق ورق الزبده باش هكا ما تلصقش ليكم يعني فوق سطح العمل، وفي نفس الوقت يسهل عليكم انكم تهزوا العجينه وتحطوها في المول.
كنقاد الطراف ديال العجينه ونزيد نثبتهم مزيان بايديا. الى لاحظتوا انا ما دهنتش المول بالزبده او الزيت لان العجينه فيها كميه كبيره ديال الزبده وبالتالي ما غاديش تلصق لينا في المول. كنحيد الزوائد بالموس باش كنتحصلوا على هذا الشكل الرائع. صراحه انا عجبني الشكل ديال العجينه واخا مازال ما طابتش. غادي نتقبها بالفورشيط مزيان يعني في الوسط وفي الجوانب يعني باش ما تنفخش وتغير الشكل ديالها. بهكا كنكون ساليت هاد المرحله. غادي ندخل المول ديالي للثلاجه يبرد لمده 15 حتى 30 دقيقه. باش نكمل تحضير الحشوه ديال الكيش غادي نوجد صوص سهل ولذيذ اللي غادي نحتاج فيه الجوج بيضات كامله. غادي نحتاج كذلك باش نضيف الكريم فريش. انا خديت 4 ديال المعالق كبار. حاولوا انكم تحركوها مزيان قبل الاستعمال. كذلك غادي نحتاج نضيف ربع معلقه صغيره ديال الابزار وعندي رشه ديال الملح حسب الذوق. غادي نخلطهم مزيان بالخلاط اليدوي حتى يندمجوا المكونات مع بعض. وهنا اللي يبغي يضيف شي نوع اخر من العطريه فممكن طبعا. هذا الخليط زوين بزاف ولذيذ. هو اللي كيخلي القوام ديال الكيش يعني كيجي منظم ملي كطيب لينا لا طاخت وتقطعوها فغادي يعجبكم اكيد الشكل والمذاق ديالها بزاف. وكاخر اضافه عندي 200 غرام ديال الفرماج محكوك كيف ديما تستعملوا اللي متوفر عندكم. وعندي 90 غرام من هذا النوع ديال الجبن الغوكيفور. فيه اللي تيكون مالح بزاف وفيه اللي مالح شويه فانتوما غادي تختاروا على حسب نسبه الملوحه اللي تبغيو. العجينه بعد ما بردات المره الثانيه في المول غطيتها بورق الزبده وعمرت عليها بشويه ديال الروز والحمص غير باش نتقل على العجينه وما تطلعش ملي تكون تطيب. غادي ندخلها الفران سخنته من قبل على 175 درجه لمده ديال 15 دقيقه. من بعد غادي نحيد الروز والحمص اللي درت فوقها وغادي نعاود نرجعها للفران من جديد باش تكمل الطياب وتتحمر شويه لمده 5 حتى 10 ديال الدقائق. وهذا هو شكلها بعد ما خرجتها من الفران. كيف ما كتشوفوا بقات محافظه على الشكل ديالها وطابت بشكل متساوي. غادي نعمرها مباشره بالحشوه اللي وجدت من قبل. كنبدا اول حاجه نحط السبانخ والبصله. هنا غادي نحاول انني نوزعهم على الطورطه بشكل متساوي يعني وما نخليش فراغات. من بعد غادي نزيد الفرماج ونفس الشيء كنضيفه فحال كنغطي يعني الحشوه اللي درت. نزيد كذلك الصوص ديال البيض والكريمه. هنا باختصار اي حاجه كنزيدها فمهم جدا انني نوزعها بشكل متساوي باش في الاخر نتحصلوا على طورطه بمنظر زوين ماشي يعني غير المذاق. حطيت قطع ديال الغوكيفور من الفوق وبهكا لا طاخت ديالي واجده باش تدخل الفران مده 35 دقيقه حتى يذوب الفرماج ويتحمر الوجه ديالها. هذا هو شكل الطورطه بعد ما طابت وتحمر الوجه ديالها. فعلا كتجي رائعه ومنظرها زوين بشكل الفرماج وهو دايب كيف ما كتشوفوا في الفيديو. وريحتها لذيذه كتشهي يعني غادي توجدوا وصفه ما غاديش تندموا عليها. صلاح العشاء يعني ترافقوها مع سلطه وشي عصير او اي مشروب من اختياركم. كيف ما تقدروا توجدوها للفطور في ايام رمضان وتزينوا بها الطبله ديالكم. شوفوا معايا القوام ديال الحشوه كيف قلت لكم ولا اروع. قوام متماسك. متاكده غادي تعجبكم بزاف ملي تجربوها وغادي تبقاو توجدوها يعني مره فحال باقي الوصفات وتفننوا في التحضير ديالها. بالنسبه اللي يبغي يستعمل انواع اخرى ديال الخضره فممكن طبعا. يكفي انكم تعوضوا السبانخ باللي كتفضلوا وتخليوا الباقي كما هو. الى عجبتكم وصفه اليوم ما تنساوش ديروا لايك. وإلا كنتوا اول مره تشوفوا قناتي نزلوا لتحت اشتركوا بالضغط على الزر الاحمر اشتراك وشاركوا معايا آراءكم في التعاليق. نشوفكم تاني على خير في فيديو قريب إن شاء الله وباي باي.